هلا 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 هلا. أوه. هاي شفت؟ كان خبرتوني انا كنت بجيب. لا اوكي. طبعا انا اعرف شو المشروب اللي انت تحبه أوكي. اللي هو هوت امريكانو. صح. صح. وطبعا انا جبت لي اوكي جبت لي كولد امريكانو. اوكي انا جبت كولد امريكانو. جبت بعد البيتر، جبت له بعد شيء ثاني هو يشربه. اوكي. فلازم نحن يعني نروق. كيف بروق؟ اوكي. اهم شيء انك صدمتي وانا جبته. اوكي اسمع. من شي يمكن طول. لا صدقني هو حتى الدرايفر شو يقول لي زحمه لانه عشان شي يعني. بس خلينا نبدا يعني. اصلا انت ما قلت لي على فكره شو يعني كولو. اختصار لكوفي لافر. كوفي لوفر. اوكي انت جبت الفكره يعني بالاسم؟ احنا اوكي. اول شيء بخبرك المشروع. احنا كاخوان وحتى انا ما بك تحرق المشروع. هي. لا انا بك تقول لي شو الاسم. كنا نفكر بين بعض شو بنسمي المشروع. وكان بنسميه كولو، بيكون اختصار لكوفي لافر. اوكي. لان انت كوفي لافر يعني. فعلا هي. يعني بشكل عام دائما نبتدي اليوم لازم ناخذ لنا قهوه، وخلال اليوم نشرب قهوه. فلهذا السبب فتحنا مشروع نبيع فيه قهوه. تعرف كريم، اخر فتره نشوف وايد ناس يقولون يا اخي الدنيا ما فيها خير. يعني ليش ما في ناس تقدم شيء الا بمقابل؟ صدق. بس فتره فجاه يعني اخر فتره انا اطالع تيك توك اشوف صاحب بزنس كوفي يقدم للناس تطبيق مصنوع بالاي اي يساعد اصحاب الكافيهات. اشوف نفس هذا صاحب البزنس يدخل المطبخ يراوينا وصفات الديزرتس والحلويات اللي يقدمها للناس بدون اي مقابل، فري. واليوم صاحب البزنس كريم بيقول لنا كيف عادي انك تقدم هالاشياء للناس. الشيء اللي احنا دائما يعني نراوي اول شيء اللي هو خلينا نتكلم عن موضوع الاي اي. كنا نواجه المشكله اني بعد ليش اول شيء بشرح لكم شو هو النظام اللي سويناه. موضوع يسهل اللي هو شغل المحاسب. في نهايه كل 3 شهور نبغى نسوي الضرائب او في اي وقت كنا نبغى نرجع للفواتير، نبطل الملفات في فاتوره ضايعه ولا في فاتوره مكتوبه بخط اليد ما تنفهم، او في فواتير تعرفين البرنتر الحراري بعد شهر يروح الكلام من عليه او بعد فتره الكلام يختفي. فسوينا النظام. كل اللي علينا حاليا ان نسوي سكان وعقب نسوي له ابلود في البرنامج. سهلت للعالم انت. وايد سهل علينا اول شيء. وبعدين شفنا نحن واجهنا هالمشكله، اكيد في غيرنا قاعد يواجه هالمشكله، فسوينا البرنامج بابليك. بعد ما احنا نسوي له سكان، الاي اي هني يدخل دوره في الموضوع، يرتب المعلومات، ولما نحن نوصل المعلومات هو يساعدنا فيها. وموضوع هي الوصفات اللي نشاركها كولو كمشروع ما صار بس ان نحن بزنس نبغى نبيع، صار مجتمع. ما اشوف زبايني موضوع ان كاستمر وبايع، اشوفهم اهل لي. يعني احنا مكملنا مع بعض تقريبا 2 واذا بناخذ فتره اللي كنا فيها في البيت اكثر عن 2. كل كاستمر اعرفه شخصيا، وحتى في ناس اقول عنهم هذيل ربع كولو، اني اعرفهم من كولو. فما اشوف ان بالعكس كثر ما اقدر ابغى اشارك افكاري لهم. ليش؟ وهم تعرف انك تقدر تستفيد مثلا من هالبرنامج اللي انت سويته. ليش كريم قررت ان عادي انا اقدر اشاركهم يا فري؟ ما حاليا اشوف انا ما فيها شيء اقدر اشاركهم يا فري. يعني خلينا نشوف شو اراء الناس يعني. ومبدئيا ما اشوف انه لازم نستفيد من المشروع اللي عندنا او هو التولز اللي عندنا. بالعكس نبغى نشارك الافكار مع الناس وهم
يعطونا آرائهم، نبغى نعرف هم شو قاعدين يواجهون، بحيث ان نقعد نطور في التولز هذا. يعني انت ما شاء الله من هالشيء اشوف انك وايد تحب انك تساعد، وحتى فكره ان الكاستمرز اللي عندك اهل. ايه الالهام هذا اللي عند كريم، انه يفكر بهالطريقه، انه يفكر ان الناس اللي عنده اهل، وانه يحب يساعد ويشارك الناس. منو ملهمه؟ شو الشيء اللي اعطاك الفكر دائما يكون عندنا بيئه مثلا، اهل مثلا، صديق مثلا؟ كريم. هالصفات انا اقدر اقول ان دائما كنت اشوف الوالد كان عنده هالاسلوب مع الناس، الله يرحمه. الله يرحمه. كنا في كل رمضان على الصفرة نشوف ناس ما قد شفتهم قبل، دائما يعزم الناس في الفريج وحياكم عندنا. فصفة انك انت تشارك فيها وتساعد فيها الناس، الهامي كان من هذا الشيء، يعني خدم الوالد الله يرحمه. لين اخر يوم يعني بحياته. دائما اشوفه انه قاعد يسوي له خبزه ولا يسوي حلا وشيء يوزع، يعرف فلان ربيعه، يعرف البيت الفلاني، المحلات اللي حوالينا في كولو يعرفهم ويروح يوزع عليهم. دائما يعني ما يشوفوني على طول يذكرون الوالد بالخير. وهذا الشيء جدا مهم، يعني الانسان له فتره في هاي الدنيا وساير، ولكن اعماله هي تظل. يعني كل ما اشوف، يعني سبحان الله، كل ما اشوف حد يطري الوالد الله يرحمه، الرجال كان زين. هذا هو المهم، ان الواحد لما يصير من هالدنيا ان الذكرى تتم، يترك اثر في بال الناس فعلا. والله. ويمكن في ناس تعلموا، وانا واحد منهم، ان لازم اتعامل الحياه اخذ وعطى يعني، ولازم تساعد كثر ما تقدر. صح. وفي بركه من وراء هالشيء. اي والله. يعني من الاشياء اللي تعلموا انت علمتنا. تعرف انك الهمت وايد ناس، انه وكسرت حاجز فكره انه انا ابدا البزنس لازم ابدا بكوفي، ابدا بمحل على طول. كريم بدا من مكان الناس دائما تشوف له فكره انه سياره، ما كان مكان للسيايير. كيف فكرت فيها؟ يعني تعرف انك الهمت وايد ناس اول شيء. والله انه دائما نحن عندنا فكره اللي لا يمكن الناس يلمسون عني، يمكن حد يقول انه انا كيف بديت مش من كان يعني كوفي. بس انت بديت من وين كريم؟ بدينا من البيت. الحين لما بهالمنطلق انه يمكن الناس يقولون ما دائما كل انسان له طريقه تفكير، ولما بتسوي شيء مو بشرط تشوف شو سووا الناس وتروح تطبق نفس الشيء. عادي فكرتي تكون رهيبه، وعادي فكرتك هاي لو طبقتها وشفتها حطيتها في السوق تكون هي لا صح. فإذا في شيء في بالك سويه، لا تتريا ولا تنتظر لين ما تكون جاهزة 100%. سبحان الله، مهما أنت تفكر أنه خلاص أنا جاهز أكون يعني أقدر أبدأ المشروع، لو تميت الدقيقة بتحصل شيء لازم تطوره. فتوكل على الله، ومع الأيام بتعرف أنت شو الأشياء اللي ناقصتنك، وشو الأشياء اللي تروم تطورها، والكاستمر شو يبغي. فبدينا في البيت. كان منو فكر فيها اصلا؟ اول شيء منو فكر انه تبدا من البيت؟ اذا كان من البيت تحديدا من اي مكان؟ كان تحديدا من الكراج. من الكراج يعني فعلا. دوم الكراج نحن في بالنا يعني للسياره للاغراض. لا انت فتحت يعني الدريشه ويلا نبدا. هي مبدئيا كانت كان اونلاين. بقول لكم القصه كيف كانت. بدينا مع اللي هي الميني بوتلز حق اليمعات. سوينا حساب الانستغرام، حطينا اعلانات وابتدينا نبيع، ولكن ما كان في طلبيات وايد، فقمنا نوزع ببلاش عشان نعرف السوق ان في براند اسمه كولو قاعدين يبيعون قهوه. فالاهل قاموا يتكلمون والربع قاموا يتكلمون، لين ما تواصلنا مع طلبات وقلنا في إمكانية أن نحن نفتح عندكم صفحة ونبيع المنتجات، والحمد لله. وقالوا إيه ليش لا، أنتم مرخصين وتوكلوا على الله، طرشونا البيانات هذه وصفحتكم موجودة. ولكن الطلبية لازم ما تأخذ أكثر عن 8 دقائق وتكون جاهزة. وإحنا الأجهزة اللي عندنا كلها أجهزة لاستعمالات منزلية، مش موضوع كوميرشال إنك ترمي تبيع والأجهزة. ويعني بدينا بالمشروع براس مال وايد بسيط.
فاذكر طلبيه من الطلبيات جتنا شويه كبيره كانت حق ذاك اليوم، كان الاوردر كبير، ما كنا حتى مجهزين العلب ولا ستيكر ولا شيء. فمن وصل واحد يصير لاصق الاستيكرات، واحد يجهز الثلج. فكان الاهل اللي يساعدونك في الاشياء. فعلا ما شاء الله. يعني كنا ما عندنا والفريق العمل احنا الاهل يعني. و يعني هاي اللحظات انا اتذكرها سبحان الله، كل شيء مرينا فيه من الاشياء الصغيره سبحان الله. هني تعرف هذا لازم يتغير ويتعدل، هذا لازم يتطور، لازم تستثمر في هالمكان. صح. وابتدي المشروع ابتدى يعني طلبات لما يعطونك تقريبا مسافه 6 ل 7 كيلومتر كدايمتر. فهالمنطقه الناس بيبتدون انهم يفتحون طلبات يشوفونك، يشوفون هي انه وين هالكوفي. ونحن دائما كنا نحط بطاقه في الاوردر نفس الكيس اللي وصل هذا، ان نبغى نتعرف عليك، عطنا رايك في المنتج. وابتدينا نتعرف عليهم كذي عن طريق السوشيال ميديا، وقاموا بعدين يعطونا ارائهم وشو الاشياء اللي نحن ودنا انكم تضيفونها في المنيو. شوي شوي كذي بدينا نطور المشروع، لان الحمد لله وصلنا لمرحله شفنا ان عندنا يعني زباين كفايه ان نحن نفتح محل. ووصل اليوم قلنا توكلنا على الله الحمد لله وحجزنا المحل وفتحناه. لأنه صدق هالشيء يعني تحس ان الانسان دائما يأجل اي شيء يبغى يبدأ فيه. انا ما اقدر ابدأ الحين، ما عندي، انا ما اقدر ابدأ المكان ما يناسبني، انا دوم اجل ما بتبدأ ابدا. توكل على الله وابتدي. والالتزام جدا مهم. الالتزام يعني تعرف انه وايد صعب الالتزام، مو بسهل. صح والله. مو بسهل لا. يعني انت هل في يوم من الايام توقعت انك تكون الالتزام وانك تكون يعني عندك هالمسؤوليه؟ هل توقعت ان الكوفي يكون بهالمسؤوليه والالتزام اللي هو اليوم فيه؟ صراحه لا. بس الالتزام مو بسهل، ولكن اللي يسهل الالتزام الشغف والحب في المجال هذا. يعني انا ما كان انه موضوع اني اضغط على عمري انه لا لازم اسوي، لا كنت ازعل اذا انا ما اسوي، كنت استانس لما التزم واروح اشوف وين الاغلاط، الكاستمر زعل في هاي النقطه لازم نعدلها. كل يوم ننش بدري ونتريا لين اخر وقت. اذكر في اوردر نحن كنا نسكر اول ما فتحنا طلبات 1:30 من كثر ما عايبني الشغل، كنت حاط جهاز الطلبات وقاعد ونمت. تتريا نمت وياني اوردر مو بقادر اقراه الحين. كان واحدة الظهر يعني، لا واحدة الليل. اوكي نقول هذا شو. ثاني يوم قلت له اخوي نزل الوقت، انا ما بقعد لين 1 الليل، هذا مستحيل يعني اتم لين 1:30 الليل. صح. فعقب نزلنا لين 12:30. فتوقيت التشغيل عندنا من 6 الصبح لين 12:30 من يوم من بعد هذاك اليوم كان لين اليوم المحل يفتح الساعة 6. سبحان الله الأغلاط هي اللي تعلمنا يعني. يعني شو الصعوبات اللي انت تتذكرها حتى كمواقف مثلا غير عن موقف انك رقدت اللي واجهته من بداية الكراج يعني لليوم. شو الموقف اللي يخطر على بالك؟ اذكر كان اليوم ليلة العيد، طبيعة الحال ليلة العيد الناس بيشترون مني بوتلز حق يوم العيد، الجهاز علق. لا اله الا الله، شو بلا الجهاز. قعدنا طلبات جانا 8 دقائق، احنا ممكن الحين طولنا نص ساعه نحاول نعدل الجهاز ما قام يشتغل. الحمد لله ان الكاستمر كانت وايد متفهمه، اتصلت عليها قلت لها موضوع 1 2 3، قالت خذوا راحتكم انا بتريح. الحمد لله. الله يدوم يسخر لنا هالناس على فكره. سبحان الله. لا بالعكس يعني لين اليوم واقفين معاي وما يعاملون المحل كانه محل، يعاملونه كانه محلهم. تعرف ليش؟ لانك عاملتهم كاهل، عاملتهم كعائله للكوفي، ما عاملتهم بس ككاستمرز. صدق جزاك الله خير. زين. فلما اشوف يعني هذاك اليوم سبحان الله الواحد وقتها تكون متوتر ومنزعج، ولكن اليوم يعني تستانس ان مرينا في هالاشياء وعديناها على خير. الحمد لله. الحمد لله. هاي كانت من المصاعب يعني. حتى اذكر كنت اظني اخوي كان وقتها في الدوام، كنت اصور له فيديو اقول له شوف انا مو قادر اروح اتغدى، الاوردرات يعني قاعد وايد، لازم نوظف ناس لين متى بنتم على هالوضع. وسبحان الله بعدها قمنا نعين ناس واستوى فريق العمل. الحمد لله اليوم وصلنا فريق العمل عندنا 10 موظفين ما شاء الله، وفريق يعني اعتز فيه الصراحه. يعني شباب وبنات.
انا شفت انك تعاملهم يعني اذا بسال صدق والله يعني احيانا مثلا نحن نفتح بزنس اخاف اني اعامل الناس اللي معاي اللي في الشغل اعاملهم وايد بطريقه يعني فريندلي بطريقه وايد ان اكون كزميله مو بس انا كمديره في العمل بس انت لا انت حتى كرمتهم وسويت يوم لافضل موظف هالشيء ابدا ما فكرت فيه مرتين انه لا لازم ما اعامل الموظفين شيء لان اخاف يمكن حد يعني لهجتنا نقولها يعني يمكن هو يتحرى انه عادي الوضع سهالات ويغلط او ما يدوام لانه يشوفني وايد متساهل معه. ما فكرت شيء؟ لا ما فكرتي. لان في النهايه هي بيئه عمل وانا ما اشوف نفسي مدير عليهم او اني صاحب عمل. انا اشوف نفسي جزء من الفريق. لا تستغربين اليوم اذا شفتيني دخلت المحل شفتيني اغسل مواعين اخذ الاشغال الصغيره من التنظيف لين اداره المحل ما عندي اي مشكله. بالعكس في النهايه احنا فريق لازم نعامل البعض بالزين. اذا في شيء غلط نكون صريحين مع بعض ترى هذا 1 2 3 بيضرني وبيضرك. فهم على يعني يعرفون هاي الامور وفعلا يعني شغلهم في المحل على مسؤوليه. والإنسان مش ملاك في النهاية يخطي. وعلى طول يخبروني ترى 1 2 3 وأنا أعتذر ترى صار الغلط كذا كذا كذا. شو الإجراء اللي أنت تشوفه هني أنا أتدخل. بالعكس يعني لما تعطي الفريق المسؤولية وتكون واقف معاهم يعطونك الأداء ويشتغلون من قلب. كانت عندك خبرة عن هالأشياء قبل أنت تتكلم يعني كإنسان خلينا نقول للناس كم عمرك اليوم عمري 25. طولة العمر يا رب. يعني أنا كشاب مثلا يكون عمري 25 يمكن ما يكون عندي هالخبرة. من وين نكتسبها؟ بقول لكم عبد الكريم شو سوى من الثانوية وساير. حتى ما تكلمت عن هالأشياء قبل. في فترة الثانوية في إجازة كل صيف الوالد الله يرحمه كان عنده محل مواد بناء هني في البرشة. المحل مش وايد كبير محل في الفريج. أو رحت يعني كل صيف هناك تعلمت الالتزام إنه لازم أجي على الوقت وأروح على الوقت. تعلمت كيف أعامل الكاستمرز. تعلمت أسامي المنتجات. أذكر مرة دخل الكاستمر يقول لي أبغي النوع هذا من البيب الحجم هذا. قعدت أطالع قال لي أنت تشتغل هني كيف ما تعرف أسامي المنتجات. فذا كان درس لي أنا لازم أتعلم كل الأسامي وايد منتجات مش عدد بسيط يعني. تعلمت هناك كيف أتعامل مع الموظفين اللي هي شغلة الHR. الوالد الله يرحمه كان دوم ياخذني معاه السوق. كنا نروح سوق الراس وهناك في وايد سبلايرز أو السوق الصيني. فكنا يمكننا ندخل وكانت علاقته وايد قوية. هو ما كان يروح على السوق عشان انه بس يشتري المحل وهذا كان يستانس انه هو يروح يتشرى ويسولف وياهم. كنا نقعد في كل محل ما شاء الله اقعد يسولف وياهم زين نبغى منها. وهني يعني هاي الخبرات اللي اليوم يعني اقدر اقول لنفسي اني انا محظوظ لان كان عندي شخص يراويني وين الصح وين الغلط وشو الاشياء اللي لازم تسويها وكيف تتعامل مع الناس. يعني هذا هو جواب لسؤالك ان انا اليوم وصلت بهالخبره من هاي الامور. احس صدق احيانا نحن ود يعني لفتت لي فكره انك من الثانويه رحت بديت اشتغلت في المحل. احيانا نحن نقول خاصه الجيل يعني يا رب ما يكرهوني إيه مثلا يقولون ليش تحمل مسؤوليه اكبر عني يعني عادي مو بلازم بتي فتره انا بشتغل بتي فتره انا بتعلم يعني. بس لا كريم انت انطلقت وجربت. اتوقع هاي التجارب اللي انت تحب دوم تسولف عليها. هي فعلا الحياه كلها تجارب. وبس ارد على سؤالك ان ليش انا بديت واشتغلت. هذا مو بس مني انا البيئه تاثر. اخواني دائما كانوا يحملوني المسؤوليه. اتصل في الجهه الفلانيه اتصل في فلان كلمه شوف شو الموضوع يعطوني المسؤوليه. ولما اللي حوالينك يعطونك المسؤوليه انت بتنطلق. فهذا له دور كبير. تعرف حتى احيانا نحن دوم نخاف انه مثلا يوم الامهات مثلا او الخوات كاخت اتكلم والله احيانا اخوي يوم كان اصغر عني مثلا كنت اخاف ان احمله اشياء اكبر عنه. اقول لا غلط
بس لا استوعبت وقت متاخر. ريال ترى علمي حملين المسؤوليه. بالعكس انت كيف بتربين ريال في البيت؟ انت تحملين المسؤوليه يعني. اذا بتمين تحاتينه بيطيح بيتعور ما بيعرف ما بيتعلم. والله بيتعلم متاخر. يوم وقت انا لازم يتعلم صح. او كل ما يتعلم بدري افيد له. ذكرت شيء. هاي الاشياء. هي فلما خلصت عقب الثانويه اشتغلت مع ابوي فتره. كنت ادور على دوام وانا مسجل في الجامعه ببتدي دراسه شهر 9. فقلت انا خلال هاي الفتره الدراسيه 4 سنين انا ما بضيعها بس ادرس، ابى اكتسب خبره. وكنت حاط دائما هدف ان بفتح مشروع اول ما اتخرج من الجامعه يكون عندي مشروع. فلين ما انا بديت الجامعه كنت اقدم على دوامات والمقابلات كانت وايد زينه، ولكن سبحان الله ما كان في نصيب، ما كنت اتوظف وانا موجود عند ابوي قاعد اشتغل معه. بديت الجامعه شفت فيه منتج في السوق اللي هو الجاكيت اللي يعكس الاضاءه. فطلبت سامبل حطيته في السوشيال ميديا في الانستغرام، وكتبت اللي يبغى المنتج هذا يقدر يطلب طلب مسبق. كنا طالبين 200 حبه اوريدي طالبين نحن وحطينا هذا. نشيت ثاني يوم اوريدي في 20 شخص يبغى الاوردر. خلال اسبوع نحن بعدنا ما استلمنا الشحنه كنا اوريدي بايعين كل الاوردر اللي بيوصل. هذا بس من الانستغرام. هذا بس من الانستغرام. حلو. المنتج كان عليه اقبال وكنت انا لاحق على الترند بدري. ايوه. كملنا في هالمنتج. اذكر اسم البراند كان WK اللي هو كان اختصار لود كريم. اوكي حلو. فبدينا هالمشروع في 3 شهور. كنت يعني بس مركز ما شاء الله الاوردرات يعني نطلب من الصين ونبيع نطلب ونبيع. وانا ما عمري يعني توظفت بمكان فاشوف كاش حلو يا سيد خلي ايه انه كل اسبوع اخوي يقول لي شوف ترى هالكثر بعنا انت نصيبك هالكثر وقع يقول استلم. حلو. كان ممتع يعني. هني انا صدق حبيت شيء اسمه بزنس ولازم يكون عندي مشروع. ما شاء الله. بعد 3 شهور المنتج خلاص راح الترند. قاعد ادور على ترند ثاني ما توفقت ما حصلت شيء انه بيمشي. سالت اخوي سؤال مال التوصيل. احنا وايد عطينا اوردرات يوصلها كم سوى فلوس تقريبا؟ قال خلال 3 شهور تقريبا 60,000. 60,000 حلوين. خلاص انا بشتغل توصيل. اوكي. دخلنا موضوع دليفري. فاعرف اللي حواليني مثلا خالتي وحرمة اخوي عندهم بزنس يعني في البيت واوريدي هم يتعاملون مع التوصيل. قلت عندكم اوردر بتوصلون انا بوصل. اوكي. بديت المشروع كنت اوصل منتجات ب30 والاكل ب50. فاذا كان في اكل كنت على طول اروح اوصله كيك او سويت. اذكر تميت فتره على هالموضوع. في اوردر كان واصلني انا رايح اوصل الاوردر ب30 طفت اشاره حمراء استوى 1000 وشيء 3000 زين. وبعد كان في اوردر ثاني بروح اوصله ما ادري السياره ضربت بحفره ولا شيء السسبنشن انكسر. قلت هاي الشغله مو بلي. رديت محل ابوي من اول. لا بس جربت يعني وكان ممتع. كل يوم تروح عند كاستمر وهذا وتوصل عند الكاستمر يعطيك نوت كبير. احنا انت ما عندك خرده روح دور عند الدكاكين دور خرده. والله مكافح كريم. ها ما شاء الله عليك. في الفتره انا ما كنت يعني اقول ما الطريق مو واضح بس يعني توكل على الله والله ييسرها. كنت زين من وين انا مثلا اذا انا مو بنفسك اذا انا ما احس ان ابى اجرب بس احس وابى اجرب بنفس الوقت. فهمت هل المشاعر اللي تيجي للانسان يعني نحن شباب نحس انه يا اخي ابى اوصل لحلمي بس احيانا يمكن نفس انت يعني انا ما قدرت اوصل لحلمي فانت لا بديت وكملت وجربت اشياء. بس انا يعني مثلا اذا مو نفسك شو الشيء اللي الهمك انه شو فكرت؟ هل تحس ان بيئتك اللي خلتك انه تبحث تدور يعني ولا عقليتك اللي قالت كريم نش اليوم لازم نسوي شيء جديد اليوم لازم نجرب شيء جديد؟ بالفعل في النهاية البيئة لها دور. بس إذا في شيء في بالك جرب تسوي خاصة إذا أنت كنت في عمر صغير. الحياة كلها تجارب والوقت ما بيرجع.
هي والله. استغل الوقت. لو ان خلاص انا عندي هالاوبشن اقدر اسوي، لو تشتغل شيء بسيط في خبرات كبيره بتاخذها من هالمكان. يعني اليوم انا جدا سعيد لما انا اتكلم في هالامور اللي مريت فيها، اقول هاي النتيجه اللي انا وصلت لها. يعني رب العالمين سبحان الله يجازي الانسان اللي يشتغل. صح. او يعني لكل نتيجه في شغل كبير صار وراه. صح. يمكن احنا قاعدين نسوي اشياء ولكن مو بعارفين باي اتجاه رايحين، بس سبحان الله رب العالمين يرزق. او نحس انه ما شيء نتيجه سريعه. ايه صح. الانسان دوم مثلا خاصه بالسوشيال ميديا والتواصل الاجتماعي، خلاص تعودنا على السرعه في كل شيء. فالانسان يقول اوكي انا جربت، ليش ما ربحت؟ انا تعلمت، ليش ما اشتغلت؟ فهمت؟ فان فكره ان الانسان ما يعرف ان اي شغل يسويه في الحياه، اي نقطه يسويها ترى تنضاف لك، تنضاف لشخصيتك. يعني بالعكس جرب وسوي لين ما تعرف وين ممكن تروح. صح. والله انا منبهره فيك بعد، انا منبهره بالافكار لانه ما كنت اعرف الاشياء. اني صدق بديت من عمر صغير. هي من خلصت ثانوية على طول يعني كنت مركز حتى في السوق. في كانت عندي مدرسة كان هي كان درسنا ماركتينج، فأنا فتحت فيها موضوع أن أنا أبيع جاكيتات. قالت والله زين يعطيك العافية. فهي حطت في بالها أن الطالب هذا عنده يحب البزنس. أو بعد قبل أتخرج بفترة بسيطة شافتني، شو أخبارك؟ عندك مشروع الحين؟ قلت هي. حلو. قالت شو عندك؟ قلت كوفي شوب. قالت وين فتحته؟ قلت في البيت اونلاين. ضحكت قالت زين في البيت انت يعني كم تبيع في اليوم؟ قلت 200 درهم. تضحك قالت زين الله يوفقك. وسبحان الله مرت الايام فتحنا محل والحمد لله المحل يعني قاعد يدخل فلوس ويصرف على نفسه. ويد زارتنا قالت والله نكفوا. والله يد. شكرا لكل معلمه والله انهم يدرسونا صدق. بالعكس يعني يعني دعمت وكانت وايد مستانسه انا وصلت لنتيجه. صدق ان المعلم مدرسه فعلا والله. يعني احيانا يعني اذكر وايد معلمين تركوا بصمه وايد حلوه في حياتنا، اللي تخيل اني في حد ثاني بيقول لا يعني عادي، ليش يعني اي ادعم او اي شيء، او يكونوا ينشغلون يعني عادي نعذرهم، بس للحين تذكرها بالخير. اكيد ما انسى شيء. هي والخير اللي سوته بيرد لها بعد. فعلا يعني اقل شيء الواحد يقول كلمه زينه هي تاثر في الشخص. وايد تاثر عادي كلمته تحفزه. فوايد مهم الواحد يعني يحاول يفيد الناس باي طريقه يقدر. صح. يعني تعرف الحين قاعد اتكلم عن التجارب، انا قريت شيء صراحه في انستغرامك، شيء يعني قلت لازم كريم يشرح لي. ليش خفت عادي؟ زين. قلت انك انت وايد تحب تجرب، وبالعكس لازم وايد يجرب. حرفيا هذا تطبيق واقعي اللي شفناه اليوم. زين. بس هالشيء مشتت للاهداف، مع ذلك انا احبه. كيف؟ طالما الشيء يعني كل انسان له اسلوب معين. الناس مو بنفس بعض. اذا انت كنت من الشخص اللي تحب تجرب كل يوم شيء جديد، سوي شيء اللي يريحك. حتى لو حد قال لك ان هالشيء بيشتتك، يمكن في وجهة نظره، بس انا يعني لي انا من الناس اللي احب اجرب، ولو انه كان يشتتني واخر شيء طلعت بنتيجه. يعني شتتك؟ يشتتك ايش اقول لك، من دليفري اللي بيع جاكيتات بعدين قهوه. فهي كل يوم انت لك راي. حتى في فتره كنا بندخل في موضوع النجاره قبل الكوفي. حلو. كانت شغله حلوه وكنا نطلع باشياء حلوه، بس كانت خطره ووقفنا. النجاره اذا ايدك مش خفيفه ومالك فيها لا ما انصح. لا ابدا. بس ما تحس انه مثلا يوم انك جربت هو يشتت اذا عندك حلم كبير انت تعرفه، بس اذا انا اجرب عشان اعرف كريم منو، او انا اجرب عشان اعرف ساره شو تبى، احس انه ما شتت. ولا شو رايك؟ ما يعتبر انه قاعد يشتتك. لان مثلا احس مثلا انا افكر في الرياضات، مثلا انا كل يوم اجرب رياضه جديده. اوكي. لين ما اكتشف شو الرياضه اللي وايد احبها وهي اللي بشتغل عليها وايد، بدرب عليها وايد. احس لا ما شتت هالشيء، بالعكس يحفز فيني اللي صح اشتغلي جربي سوي. يعني حتى الاشياء اللي انت سويتها ما شاء الله وايد جربت اشياء. يعني كيف اقدر اقول لك اياه، كأن عندك صناره وفي طعم
بس انت ماسك الصناره ما تبى تنزلها في البحر تقول لا انا ما اعرف فين انزل الصناره. اوكي فانت جرب تصيد في حلو. شيء بيصيد معك. صح هي صح. ابتدي جرب يمكن مو بهني مالك نصيب في هالمجال بيكون في لك نصيب في المجال الثاني. يمكن شيء جربت علمك شيء على الاقل ما بتطلع خسران وقتك ما بيضيع على الفاضي. طبعا هي فبترجع مثلا انا قبل بديت في هالمكان مثلا الحين لو تتكلمي عن موضوع الدليفري لاني بديت فيه والحين دخلت في مجال الاكل اقدر اطلع بنتيجه اني اسوي لي منتج او اسوي سيرفيس يفيد السوق صح افهمها اكثر فما بتطلع خسران باي شيء وقتك ما بيضيع طالما قاعد تشتغل بتطلع مستفيد. ذكرت شيء بعد يعني كنا نقول عنه ان يوم انك تجرب شيء ومثلا فشلت فيه انت استحاله يوم تجربه مره ثانيه تجربه بدون اي يعني معلومات سابقه انت تجربه بمعلوماتك اللي تعلمتها قبل فانت تضيف. فانت الحين يوم اشتغلت فتحت البزنس كل المعلومات اللي كريم جربها بوم قاعد سويتها في الكوفي. صح صح إيه؟ اي والله. في موضوع اللي هو موضوع تيم بيلدينج موضوع ان انت كيف تخلي الموظف دائما متحفز انه ينتج ويقابل الزباين بوجه بشوش يعني يحاول يطلع الزبون على يعني يكون اكيد مستانس طالع من المكان. فهاي تحديات وكل موظف له اسلوب حياه غير له باك جراوند غير فلازم انت تعرف كيف تتعامل معه. يوم كنت اشتغل في محل ابوي صار موقف كنت اشتغل حتى يعني في المحل كان عندنا فنيين يروحون يمدون كهرباء ولا يمدون بيبات فكنت اطلع معاهم اشوف شو الاشغال اللي يسوونها يمكن انا بعد اتعلم. كنا بادين شغل في بيت حد في موضوع اللي هو الماي ولكن كان في قطعة من البيب ما يبناها فالريال اللي معاي ما بطري اسمه قال لي لازم نرد المحل بنجيب القطعة هاي والشغل هذا بيخلص. قلت زين انا قاعد اسوق في الدرب اشوف يتكلم تلفون وعرفت انه في كاستمر ثاني قايل له ترى عندي موضوع في مشكلة في الماي احتاج تساعدني وهو اللي فهمه ان الموضوع ما يطول. اوكي حاول يقنعني قال لي كريم بنسير للبيت الفلاني بنخلص شغله هاي كلها ربع ساعه وبرد نكمل هذاك البيت وهناك هذاك البيت احنا مباطرين كل شيء يعني مستحيل يستعملون الخدمه اللي عندهم اياه في المكان هذا. قلت له لا ما يستوي لازم نخلص هنا. قال لا هاي الشغله زينه بنحصل منها فلوس أيوة. خلينا نخلصها ما ياخذك يعني فني ثاني. قلت له ربع ساعه. قال ربع ساعه وعدك. قلت له زين نزلت الريال عند البيت لان ابي بترول وارجع. رحت عبيت بترول ورديت اتصل عليه مو بربع ساعه انا رديت عقب 20 دقيقه ما يرد. شوفه طالع مبوز شو فيك ما يتكلم. طلع راعي البيت زعلان انت شو جايب؟ قلت له شو مستوي؟ قال هذا بند الكهرباء كلها. هاي شغله الربع ساعه يلسنا من من 6 المغرب لين 1 الليل يبنى فني ثاني يصلح الموضوع. يعني هني اللي تعلمته دائما انت متوظف حد شوف شو الباك جراوند ماله. هذا الرجال كان يدخل في كل المجالات يدخل في البيبات بيدخل في الكهرباء حتى انا سمعت انه كان يحلق ناس يجرب كل شيء فيجرب هو مجازف. فهاي الشخصيات انت هي شخصيات فيها مهارات ولكن لازم تسيطر لأنه عادي تجازف صح. لازم تنتبه عليهم. هني انا كان دوري ان انا اوقفه ما اخليه يجازف ويستعجل وصدق واهقنا واخر الشغلتين. صح ويبني حد ثاني بعد يبنى حد ثاني انه يصلح المشكله ما عرف يصلح. لا صدق والله هالشيء اصلا واضح هالشيء ان الاشياء اللي تعلمتها انت على البزنس اللي انت سويته على التيم اللي انت بنيته ان كل حد فيهم شو يسوي شو ما يسوي. ما شاء الله. تعرف شو بعد تذكرت يوم دشيت كولو اوكي في سر في المكان حسيت بطمأنينة دفء. شو سر المكان شو سر كولو؟ ما ادري الصراحه. انا الصراحه سمعت الكومنت من اكثر عن شخص انه نحس انه بيت مو وايد دافي. كريم صدق في سر يعني شو سر كولو؟ يمكن يعني انا اللي استنتجه انه في كل زاويه له في قطعه
لشخص، مو احنا اللي حاطين الديكور هذا. وبعدين الواحد يكون مرتاح انه مو بوايد المكان رسمي. هاي الاشياء يمكن سبحان الله تخلي الواحد يرتاح في المكان ويحس ان المكان دافي، ومثل ما انت تقولين ودائما اسمع هذا كانه بيت مش محل. صح، لان شفت يعني الديكوريشن المكان، كل زاويه شيء مختلف تماما. احس انه يعني من الاشياء اللي تعرفت عليها عليك الحين شخصيتك. صح ولا لا؟ صح. هاي فعلا يفتيها صح. ان الكودو كريم. لو احنا حياتي كذي صح، الديكور نفس الشيء، كل زاويه شكل وكل مكان، كل شابتر تجربه، وكل مكان له لون مختلف، وكل الجدران لوحات مختلفه. بالضبط، ويطلع في النهايه حلو يعني. صح. حياه بعد كودو. صدق والله هذا السر يعني. صح، لانه وايد دافي. يعني انا يوم دشيت الكوفي كان وايد مريح، والكراسي مريحه، والمكان مريح، في العاب، حتى البروجيكتر. انت جبت بروجيكتر تشغلون فيه الكرتون. مو بس الصغار ما يحبون، نحن بنيه بندم نطالع على الكرتون. فعلا اندمج. انا حتى انا شخصيا مرات الى اطالع، يمكن شايف الحلقه قبل بس حلو ارجع اطالع. ممتع فعلا ممتع. هاي من الاشياء اللي يعني ما انا كنت اقول الطريقه اللي انت قاعد تفكر فيها يمكن ما قد حد سواها، بس جرب يمكن تكون زينه. وبالفعل يعني الكل كان يقول الفكره هاي فكره البروجيكتور فكره زينه. حتى شفت ورا البروجيكتور في نفس الإدار اللي فيه النوتس، اللي كل حد يكتب. فأنت شو تسوي في هالنوتس؟ هالنوتس دائما نراجعهم ونشوف. هو اللوحة هاي مكتوب عليها اكتبوا اقتراحاتكم. اوكي. فالكاستمرز يكتب اقتراحاته. في كاستمرز يقول ضيفوا مثلا اكثر من هالاجهزه القديمه، وايد حلو المكان بهالاجهزه. في كاستمر يقول ضيفوا مثلا نبغى تركش، نبغى المشروب هذا طالع ترند. دائما في اقتراحات. في ناس يكتبون بس يعني دعاء خير وموفقين واحنا جينا هني واحنا من الدوله الفلانيه يعني كلام يحفز. صح. فهي لوحه نسمع فيها الكاستمر اكثر منها من خلالها. يعني تعرف من الاشياء بعد، انت يعني تاخذ هاللوحه وتسويها في المطبخ وتجربها لايف، وتصور لنا في تيك توك لايف للناس. عالم تيك توك احس يعني انا اشوفه بالنسبه لي كصانعه محتوى مثلا، اشوف انه صدق وايد ضاف لي ناس وتعرفوا علي ناس من مناطق دول انا ما توقعت الناس تضيفني وتتعرف علي وتشوف. كل شو استفاد من تيك توك؟ بالعكس يعني المتابعين اللي سواء من كل البرامج وايد ساعدونا. اخر بوست كنت منزلنا كنت اتكلم عندي نبته في المحل قاعده تصفر، تدخلين على الكومنتات سووا 1 2 3 استعمل البرنامج الفلاني شوف. فالمتابعين عندهم نولج وايد يفيدونا، وبالتالي نحن بعد عندنا افكار نشاركها هناك، واذا عندنا شيء نبغى نسويه لقدام نشاركه، انجاز سويناه نخبرهم اياه. فهو ممتع يعني. هي نقطه التواصل بينه وبين انت خليته اصلا انستغرام الحين انك تشارك، خليتك قصص انت. احس مثلا لو انا بقول يمكن ما اخلي بزنسي شيء، احس انه وايد فرندلي مع الناس، احس انه وايد يعني مطيحه الميانه مثلا، فهمت؟ انا ليش مطيحه الميانه وايد ويا الناس؟ بس انت ما فكرت شيء. بالعكس كان يسعدني. انا اساسا يوم المشروع اللي الشغف والحب في المشروع هذا اني انا اتعرف على وايد ناس وقاعد اتكلم معاهم. واليوم يوم اي المحل سبحان الله تطوف الساعات اكون قاعد مع اكثر عن شخص، وكل شخص له وجهة نظر، سوالف يحب يسولف فيها. نفس الشيء موضوع السوشيال ميديا. بالعكس الناس يستانسون ان نحن نشاركهم الاشياء اللي قاعده تصير. وفي وجهة نظري انا اشوف هالشيء بالنسبه لي صح. يمكن انت مثلا تقولين انا لا انا كنت اتوقع هالشيء غلط، بس جربي. انا ما كنت اعرف حق السوشيال ميديا يوم بدينا كورونا، ما كنت اعرف حتى ما كنت اتكلم. يوم فتحنا المحل يمكن بعدها ب2 3 اول مره اسوي فويس اوفر، كان شيء غريب. بعدها شفت انه لا شيء ممتع. الحين صار كل اسبوع احاول على الاقل انزل. انت تعرف انك صرت صانع محتوى؟
انت صار عندك جمله تبدا فيها هاي الجمله اللي نفس انك تعودت جمهورك انه كولو وكريم يبدؤون باهلا. صح. خلاص. فانا عرفت انه اذا سمعت حد يقول اهلا كريم كولو هذا الشيء على فكره في الاعلام احنا ندرسه. اوكي. والله انه مثلا انت كصانع محتوى كاعلامي حلو انك تتميز باسم، تتميز في بدايه الناس تعرفك منها. انت اعلامي بعد كريم جربت كيف تسوي اعلامي وبديت عرفت الناس بي اهلا. هي سبحان الله. حتى من فتره نزلت بوست في حسابي تكلمت عن الهايك اللي سويناه، بديت بنفس طريقة كولو. في حد كاتب في التعليقات هذا مو كأنه كولو بس الاكونت غير. شفت؟ لأنك تعودت يعني. جبت موضوع الشغف. أنا إنسانة يعني أحس إني مريت بوايد أشياء بالشغف. كل يوم تعريف الشغف عندي يتغير. ما في مرة قلت إن طاقتي اليوم للمحل خلاص يسدج بطلع. أحس إنه تعبت بطلع. ما في مرة يعني فكرت شيء. شيء طبيعي هذا. الإنسان مو دائما طاقته عالية. هني دور منو يدخل في الموضوع؟ الفريق. أيوة. يعني نحن كفريق إدارة مرات أنا أكون يعني اليوم ما فيني طاقة أكمل، هي أخوي ولا تي حرمة أخوي تساعد. وهذا شيء وايد يعني أنصح فيه دائما. بتفتح أي مشروع تأكد أن عندك فريق قوي واقف معك، وبتروم تسوي أي شيء إذا فريقك قوي لا تحاتي. فموضوع الشغف أنا اللي يساعدني أن أنا فريقي دائما يحفزني. ما شاء الله. وهالشيء بعد محظوظ فيه أن عندي تيم مستعد أدخل فيه بأي مشروع معاهم. كفو والله. هذا هو يعني الشغف تحس إنه هل لازم أنت كل يوم يكون عندك الشغف؟ ولا الشغف يطلع ينزل يروح يختفي يطير؟ ولا شو السر؟ لأن أحيانا ناس تقول لأن بيقولون كريم يمكن لأنه شغفه يسوي كوفي، سوى كوفي والحين قاعد ينجح فيه. بس هو الناس ما تعرف إنه في شيء خلف الشغف. يعني الشغف مو بس كافي إن أنا أفتح بزنس. صح. الشغف هو مو بس الشيء الوحيد لكن له دور كبير. فالواحد يحاول يسيطر عليه، انه دائما يخلي البزنس هذا يونسه اكثر من ما انه يفكر البزنس هذا مصدر دخل. فطالما انه قاعد استمتع في المكان راح تخليه ينجح. صح. لان تعرف شو ذكرتني؟ انك تربط شغفك بالبيزات. يعني صح الناس تقول ان انا بشتغل شيء شغفي، بس يمكن شغفك ما يدخلك مدخول مالي. ترى مع الايام يمكن تمل من الشيء، فلانك ان دخلت شغفك وضفت عليه مال مثلا، لا ترى حلو انه ما احب البيزات. صح. حلو ان انا ابدا واشتغل واسوي شغفي وابدا. صح. كان في خاطرك تقول شيء؟ لانه صدق يعني شيء تعلمت انا بعد من الاشياء. يعني كان في خاطري بعد اقول شيء. كنت قاعد اسولف عن الوصفات وشي، ما خفت انك قاعد تنشر الوصفات كلها. يعني لأن برد حتى السؤال الاول انك ما قلت بالتفصيل. ما خفت انه مثلا والله كريم قاعد يقول لك كيف يسوي هالكيكه، انا بجيب الانجريدينتس وانا بسوي روحي، ليش اصير كولو؟ ما خفت من هالشيء. لا ما يخاف الشيء. اولا انا يوم انشر الوصفات او اتكلم عنها اكون صريح معاك، وصفات كلها موجوده في النت. وعادي انا انشر وصفه غلط او عادي انا قاعد من تجارب كريم. عادي مثلا يقول لي يجيني حد يقول لي ترى جرب تسوي بالطريقه هاي، انت قلت انا سويت 1 2 3، جرب تضيف عليه هذا وفعلا تطلع فكرتها صح. في اللي هو نزلنا منتج اللي هو كان سولتد كراميل لاتيه. يوم نزلنا الوصفه دخلت علينا وحده قالت ضيفوا فوق هاي الحلاوه، وفعلا المنتج استوى وايد حلو شكله لان خذينا الفكره هاي. فاذا احنا بنحبس الافكار وما نبغى نشاركها احد ما راح نتطور بشكل اكبر من ان قاعدين نشاركها الناس. وسالفه اني انا اخاف اني انشر الفكره وبعدين هو يروح يسوي المنتج، بالعكس عليه بالعافيه. وانا اليوم عندنا الكوفي شوب، بس بعد اذا انا كنت في مكان بعيد وانا اعرف كيف اسوي القهوه وما كنت عند الكوفي شوب، اروح اي كوفي شوب اشرب عندهم. بالعكس مريح لي اكثر ان حد يسوي لي وانا ادفع من اني انا ابذل مجهود واسوي واطلع بالمنتج نفسه. هو وارد يعني انا ما قاعد اتكلم عن شيء مو موجود. صح. لا بالعكس يعني ادخل في النت بتحصل كل اللي تبغيه. هاي بركة كولا انا اشوفها.
والله ما شاء الله. تعرف حتى شو كنت أفكر، أبغى أعرف من كثر ما شخصيتك ما شاء الله مبنية في كولو، شو يعني أقرب شيء لك في تصميم والأشياء الموجودة في كولو؟ الاشياء اللي سويتها ويا الوالد الله يرحمه، الله يرحمه. وكان الموضوع لما كنا نسوي مثلا مراية او طاولة اي شيء كنا نشتغل فيه مع قول بعض. لنا على المراية، صح، خلنا نوقف هني. إيه. كيف تسوي المراية شي؟ الناس لازم أول شيء تدش عقب بهالبودكاست تشوف كريم كيف يسوي المراية. كيف فكرت فيها؟ هل شفتها في يوتيوب يعني ولا كيف؟ لا، الافكار كلها من بنترست، والوالد عنده خبرة في المقاولات، ف يعني الله يرحمه كان يحب اي شيء انا اشاركه، ما كان يعني يحطم افكاري، يقول يلا بنجرب، وانا من رايي نسوي 1 2 3 ونجيب المنتج الفلاني وهذا ونحطهم فوق بعض بيطلع نفس الشيء. مو يعني الوقت اللي قضيناه مع بعض كان احلى من المنتج نفسه اللي سويناه، والحمد لله اني انا وثقت هاي الاشياء. وايد استانس ان انا قاعد اشوف هذيك الاوقات اللي كنا نقضيها ويا بعض. وفعلا هاي القطع عندنا اليوم في المحل قطع وايد غالية علي، كنا جدا مستمتعين واحنا نسويها، وما كان يخلص في يوم واحد، نسوي جزء منه ونتريا يجف، نرد ثاني يوم نشتغل عليه ونتريا يجف، كان جدا ممتع. صح. يعني ورا القطعة هاي في قصة أنا قاعد أتذكرها، لحظات وسوالف كنا نسولف فيها، وخلال البروسيس اللي قاعدين نسوي فيه المراية كنا نواجه أشياء وكنا نضحك عليها. وكان لازم تتذكر موقف أكيد وأنت الحين قاعد تقول لي. المراية فيها فوم، سبراي فوم. هاي ما أعرف ليش العلبة هاي ما كانت تتبطل. أبوي قال بنقص العلبة. قصينا العلبة البيت كله استوى فوم. طلعتوه في البيت كان يعني. ايه قصينا العلبة فخلاص هي وفي يعني تقدرين تضغطين من فوق ويطلع الفوم، بس انت قصيتي العلبة في الفوم طلع. ايه. هاي من التجارب اللي الواحد يتذكرها. كان يقول لي روح بسرعة. خيسنا. لا ما شاء الله يعني جربت كل شيء. ايه وحلو، الواحد كان بيعيش استانس وجرب. اي والله. وانت ذكرت بعد التوثيق انك توثق هالاشياء. فعلا يوم دائما يوم اوثق ما يهمني كثر ان مثلا حصل كم الفيو او كم اللايك، كثر ما اني قاعد اوثق اللحظة اللي قاعد تصير. انا عندي خلينا نقول الهستوري مالي، ادخل الانستغرام بتشوف الهستوري. وانا شخصيا انا اقول لك يوم قلتي ان عندك بودكاست وبنتكلم بنتكلم عنك وعن المحل، هني انا كنت ناسي شو الاشياء اللي انا سويتها في هالفتره اللي طافت. انا قاعد اتذكر ان اليوم وامس بس شو سويت وشو بسوي باكر، دائما كنت افكر. بس لما ارجع اطالع على الانستغرام في وايد اشياء صارت حلوه وزين انه وثقناها. يعني جدا انصح اي شيء يستوي في حياتك وثقه، لان في يوم من الايام بتقول انا بديت من هني والحمد لله اني وصلت هني. تقصد اوثقه بكاميرا يعني؟ احسن توثقه بالكاميرا، واذا انت ما تبغى يمكن ناس تكون ليش اوثقه في كاميرا يعني وايد يعني بشغل عمري في التصوير وهالاشياء يمكن ما يعني لا بدمن هالشيء، فهمت يعني؟ لو فكرنا فيها لو قلنا للناس ان وثقوا كل شيء، مع اني انا اكثر وحده اوثق الاشياء. اوكي انا وهقتك الحين يوم قلتي. اوكي بالعكس اذا انت ادمنت شيء هذا شيء زين، يعني انت قاعد تستانس عليه وما فيها شيء. واذا انت عندك طريقه ثانيه حابب توثقها شوف الطريقه اللي انسب لك، بس يمكن يكون متعب الشيء ولكن لما ترجع له فعلا يونس، يعني انك انت بتقول الحمد لله اني وثقت هاي اللحظات. في لحظات في مخنا احنا ما وثقناها ما صورناها، صح، ستقولين يا ريتني صورت هالموقف اللي كان قاعد يصير، صح، او هالحوار اللي كان بيننا. صح. كنت قاعد تقول حتى قبل التوثيق اني كيف كنت اندمجت مع السالفه، انت متخيل؟ والله صدق يعني انا احب ان نحن شباب دوم يكون عندنا هالفكر، صدق احس يعني من الاشياء اللي كنت اسولف عليها
دوما نخاف ان نجرب الاشياء، دوما نخاف ان احنا نوثق الاشياء، اخاف ان انا اقول عمري فاشله، فشلت في هالشيء. لا، كيف انا فشلت في هالشيء؟ ما احب ان انا اكون وايد شفاف مع نفسي. مثلا يعني اعطيك مثال عن افكارنا. احيانا صدق انت ما في يوم مثلا فكرت ان انا كيف فشلت في هالشيء، او ما شفت بهالنظره، شفت انه لا حلو زين اني فشلت. هل في مره فكرت او ياك موقف انه زين اني فشلت في هالتجربه؟ الحين عرفت انا ان هالشيء شي يستوي. ايه بالعكس، لا تتوقع بتبتدي في شيء جديد بتكون مبدع فيه. طبيعي جدا انك تبتدي فيه كونك مبتدئ، ما تبتدي بالشكل الصحيح واللي انت تبغاه. لازم تبتدي وتجرب، واذا وثقتها بتستانس انه باكر بتشوف انت وين الليفل اللي وصلت له. شو الشيء تعرف شو على بالي؟ شو الشيء اللي انت جربته لو تتذكره قبل كنت تسويه شيء، واليوم بعد عدد المرات المحاوله يعني اللي صرت بروفيشنال فيه، مثلا صرت مبدع فيه؟ كان اللاتيه ارت. احنا قاعدين في قهوه بس ما اعرف اسوي لاتيه ارت. اليوم انا ما اقول اني انا قاعد ابدع في اللاتيه ارت، بس على الاقل عرفت كيف اسويه. وفعلا اشوف في فرق وين قبل وين الحين. موضوع القهوه هو بشكل عام. انا كيف اتعامل مع فريقي، قبل كيف كنت اتعامل، وبعدين كيف قمت اتعامل، شو الاشياء اللي قمت استنتجها، والنتائج هي اللي تفرح. لما اشوف ردة فعل الفريق، لما اشوف التعامل، لما اشوف مسؤوليتهم في المحل، هاي النتائج هي اللي تفرح. هل في شيء انت سويته قبل يعني كان وايد خايس تتذكر الحين مع التيم مثلا؟ مع التيم او مع الكوفي بشكل عام؟ اكيد سويت شيء مثلا ندمت، مثلا مو الندم الشديد، لا ندمت انه يا ريت ما سويت شيء. نحن ما نبغى نسمع بس ايجابيه، ما بنسمع الناس تقول لا، ما نبغى نسمع بس شيء حلو، لا سمعونا كلام يضايق. اوكي هو مو كلام يضايق، يعني انت لما تتعامل مع الفريق، الاشياء اللي مثلا ما كنت اركز عليها، مثلا اللي هو موظف الشهر، ما كنت اعرف تاثيره على الشخص لين جربت الشيء. واذكر مره من المرات حد من الشباب، انا جدا كنت سعيد في طريقه يعني في المرحله، في الليفل اللي هو وصله في موضوع تعامله مع الكاستمر، وكيف كان يسوي اللاتيه ارت. كان يعني يبهرني. حتى احنا بدينا وقام يغلبني وقام يعني يسوي اشياء عجيبه. ما شاء الله. فكرمناه كرمناه. كان موظف الشهر في ذاك الفتره، كتب في الجروب شباب، يعني كاتب حق الفريق كامل في الواتساب، اليوم الكل معزوم على كوكاكولا. انه انا مستانس على هالشيء، انه هو صار موظف الشهر وقام يعزم الربع كلهم. ما شاء الله وايد حلو. فهالشيء يمكن انا من الاشياء اللي يا ريتني سويتها من اول يوم، ما تريت لين استوى محل واستوى الفريق اكبر. لا بالعكس، احس حلو، احس انهم عرفوا قيمه الشيء اللي سواه. لو فكرت فيها حتى فعلا عرفوا قيمه انه نحن يوم كبرنا كبرت الجوائز او الاشياء اللي احنا يعني يتذكرنا فيها كريم يعني كمدير. يعني مثلا يوم يكبر بعد الكوفي اكيد كريم بيسوي لنا شيء اكبر واكبر واكبر. بالفعل حتى الحوارات اللي تصير، يعني باذن الله احنا طموحنا ان المشروع هذا يكبر ويكون له افرع وايد. حتى ما اقول لهم يعني انا ما اشوفكم مجرد يعني انت ليدر الفريق هذا، انا اشوفك ولا اشوفك باكر مانجر ماسك اكثر عن فرع. ما شاء الله. وفي هالامور اللي نحن نمر فيها، صح انها امور مش سهله، احنا قاعد نمر في ضغوطات، لازم نسيطر على الكواليتي، لازم نسيطر على السيرفيس اللي قاعدين نقدمه، ولازم ندقق على تفاصيل اكثر. فدائما اقول يعني انا جدا سعيد معاكم كفريق، وابا انتم الفريق اللي تطلعون معاي كاداره للمشروع هذا، لانكم تعرفون كل الديتيلز والمشروع من وين بدا. صح. وانتم حتى يمكن تخبروني شو الاشياء اللي اقدمها افضل او لا. وايد اشياء. صح. وايد اشياء. انا قاعده اشرب بعد. عندكم الاسبانيش لاتيه سعره 21 درهم. لا، كم سوى سعر الحين؟ احنا الاسبانيش لاتيه احنا ب 12 درهم. وبعد الاسعار هاي، ما اسعاركم ما شاء الله بتناول الجميع يعني. الاسعار هذه
يعني ما كانت سبب ان يمكن كواليتي كان بيكون افضل، الاسعار افضل كانت اغلى مثلا، او ان انت حسيت انه لا انا ابى ابدا بالاسعار شيء؟ هل عندك خطه مثلا انك حتى تزيدها بعدين او؟ لا، ما عندنا خطة ان نزيد الاسعار. بالعكس، ان نشوف نحن هدفنا دائما. وصراحة هالشيء يعني انا اللي كنت احتاجه قبل ما كان عندنا محل. انا وخاطري في قهوة، هاي بس يوم القهوة بهالسعر على المصروف اللي انا عندي ما اقدر اشربها كل يوم، صح. او يمكن في اليوم اشرب مرتين، وهذا صار في سعر وجبتين. ف فاعرف انه دائما انا لين اليوم انا احتاج منتج بهالشكل بهالسعر. بس الحين يقولون لنا اصحاب الكافيهات ان انا زايد سعري لان البن او القهوه سعرها مرتفع مثلا. هي انت كيف عادي ان سعر الاسبانيش 12 درهم؟ هي اوكي، هو مو بس البن بيأثر في سعر المنتج، يمكن يعني في عوامل ثانية تتدخل ان تأثر في انك انت تستفيد ولا لا. فالواحد لما يسعر المنتج يشوف كم مصاريفه من المنتج، وبناء عليه يحط السعر. انت يمكن سؤالك انتم مستفيدين ان قاعدين تبيعون بهالاسعار؟ الحمد لله نحن مستفيدين، لان نحن ما قاعدين نبيع بس قهوه، في الحلا وفي السندويشات، وسبحان الله يعني الله يبارك وقاعدين يعني نشتغل. بس هل هو يعني كخطه استراتيجيه انك انت تبيع الاسعار، هل هو كافي ان المشروع ينجح؟ مو بشرط. في وايد عوامل هي اللي تنجح المشروع. موضوع الماركتينج، موضوع ان المجتمع لما يتدخل ويحط قرارات في المشروع وايد ياثر ويحبب الناس في المكان هذا. صح. فلو نحن مثلا اليوم نقول بنبيع القهوه على 12 وما بنسوي شيء ثاني، خلاص الكاستمر بيون عندنا عادي المشروع يسكر. جيت فتحت اشياء كثيره، سويت مثلا السويتات، التعاونات اللي تسويها. شو اكثر تعليق تذكره انكتب لك في السوشيال ميديا، ان كان تيك توك او انستغرام؟ شو اكثر تعليق تتذكره للحين؟ ابو واحد ايجابي واحد سلبي. ما اتذكر شيء. يعني في تعليق مثلا ضايقني انه صراحه، كان وايد جارح مثلا. ما قاعد اتذكر. لان شوفي احنا الفولورز اللي عندنا في الانستغرام 7600، في تيك توك 6000 وشيء. فالحمد لله للحين التعليقات اللي قاعد تجينا تعليقات وايد زينه، يعني ما في تعليق يعني يضغط علينا. والتعليقات الزينه الحمد لله وايد. الواحد جدا يستانس لما يشوف الناس تدعي له بالخير، والناس تحفزه وتشجعه، وهذا له دور كبير ان الواحد يكون مستمر في مشروعه. هذا شيء يدل ان الناس فيها خير. اكيد اكيد اكيد. يوم انك انت تسوي الخير، الخير دوم يرد لك. اكيد يرد اضعاف. اضعاف. سبحان الله. الواحد سبحان الله كثر ما يقدر، يعني هذا شيء جدا مهم انك انت تخدم وتساعد الناس اللي حوالينك، والله يبارك لك. لان مثلا نفس ما قلت لك في البدايه، ان الناس من كثر ما تشوف ان السوشيال ميديا والحياه خيبات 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 امل، ان لا الشيء اللي ابغى ما صار، او ان انا ساعدت وما حد ساعدني. دوم نتريا ان رد الجميل، ترى انا ساعدتك، رد الجميل، ترى أنا يا ربي انا تصدقت مثلا، يا ربي انا بذلت شيء يعني خير، ليش الشيء ما رد لي؟ الشيء انه يرجع لك. انا مبدئي دائما في الحياه ما تسوي شيء لا تتريا متى يرجع، خلاص سلمه لرب العالمين، وبيرجع في الوقت اللي رب العالمين يشوفه هو الصح. وحتى يوم مثلا تدعي الله ان الله يرزق، انت في خاطرك انه يرد يجيك الشيء في الوقت الفلاني، ولكن يتاخر سبحان الله، ويوم يجي فعلا تعرف ان هالشيء حين وقته، وزين انه ما ياني قبل. فجدا شيء مهم ان الواحد سبحان الله يعود نفسه انه يدعي الله وانه يرزقه، والله ما يرد حد. سبحان الله انه مهما تدعي، لو مو بهالسنه ولا السنه الجايه بيجيك اللي تبغاه وبيجي اكثر بعد. اي والله. الطمأنينة اللي الإنسان يحس فيها يوم إنه يدعي، يوم إنه يكون وايد قريب من الله، هي اللي تيسر لك كل شيء في الحياة، إنك تتوكل عليه فعلا. حتى في التجارب على فكرة أكيد إنك يعني أكيد جانب الإيماني موجود، إنه أكيد توكلت وجربت. بالفعل. يعني
يوم كنا نسوي المحل ما كانت فترة وايد صعبة. الحمد لله المحل اللي فتحناه محل كبير، أول مرة نفتح محل بهالحجم. فيو المقاولين اللي بيشتغلون صارت مشاكل بينهم، ومن المتضرر أنا. ده كل يوم تأخرني تضيعني مبيعات تضيعني إيجار. صح. فترة وايد صعبة سبحان الله. الواحد ما له يعني دائما الواحد سبحان الله يعني رب العالمين هو المرجع له. فكنت أدعي يا رب يعني الله يعني يا رب تيسر هالأمور، وأبى يطوف الوقت وأقول أنا جالس المحل وأقول سبحان الله المحل خلص. يعني كنت من الأشياء اللي قاعد أشوفها أقول شكل المحل ما بيجهز على هالضربات اللي قاعد تصير. صح. لكن سبحان الله الإيمان يثبت الشخص. أي والله. يثبته وييسر الأمور سبحان الله، إنه لين ما كل اللي تبغيه بيصير. صح. لين ما كبر واستوى هالمكان الدافي اللي كلنا نحبه. الحمد لله. الشير اللي موجودة فيه النباتات من عالم آخر. الوالد الله يرحمه كان جايب تقريبا 6 نباتات يداوم المحل حاطنهم وحطهم، وبعدين ما زدنا نبات في المحل لين قبل فترة بسيطة يعني دققت سبحان الله يعني ما أعرف رجعت أشوف في حياة في النبات سبحان الله. الواحد يعني لو أي مكان عندك حاول تحط فيه نبتة، لما تشوف أن النبتة هاي عايشة عندك وعلى مسؤوليتك وتشوفها كيف قاعدة تكبر وتزهر وايد يأثر على نفسيتك. وسبحان الله هذا أجر بس أنك أنت تسقيه، والله يبارك لك يعني في المكان ويرزق. فهالشيء جدا مهم أنك تهتم بكل التفاصيل في حياتك، سواء كانوا أشخاص سواء كانوا نبات حيوانات. الواحد جدا مهم انه يركز في كل التفاصيل بحياته ويعطي كل شيء حقه. صح. وايد حلو. انا احب هالتفكير، يوم اني ما افكر بالشيء اللي قدامي. يعني ما نقول انه 1 زائد 1 يساوي 2، لا، 1 زائد 1 سوى 1 و2 و3، وش العمليات اللي صارت اللي ما صارت 2. ان الشيء اعمق من مجرد كريم، حياة كريم اعمق من مجرد شيرة. يعني انا اؤمن وايد ان هالتفكير اللي انت فيه هو اللي خلاك تجرب وايد أشياء، هو اللي خلاك إنك تؤمن في نفسك إن أنا أقدر وأنا أحب التغيير. لأن الناس تقول صدق والله يعني أنا مثلا يوم أجرب الأشياء أفكر في تجربة الأشياء، الناس تقول أنت ليش وايد يعني تفكيرك عميق، ليش تفكرين عميق. مثلا أذكر كان في فيلم شفته أوكي وقلت يا أخي إن هالفيلم علمني وايد أشياء ثانية. يعني الفيلم بس ما كان إنه مجرد لقطة، لا بالعكس، أنا يعني عكست اللقطة في حياتي. فحد كتب لي في التعليقات حبيبتي عادي طالعي الفيلم وطلعي. أنا لا. بالعكس سبحان الله، ترى يعني حتى الأفلام والحياة والأشخاص الله ما يبي في حياتك عبث، تتعلم منهم يعني فعلا. والله أذكر إنك قلت لي إن الكاستمر اللي عندك أهل، شو الكاستمر اللي مروا علمك شيء أو من الحديث اللي أنت يعني تكلمت فيه معاهم؟ يعني كلهم كل الأعمار اللي يمرون علينا له حسبة عم وعمة وأخوان، فكل واحد له وجهة نظر وكل واحد يحب إنه يساعد وحتى لو ما عنده شيء يقوله ينزل يسلم وش أخبارك ما شفناك من فترة وكيف الشغل معاك، ودائما يهتمون يعني يخبرون اللي حوالينهم عن المشروع. يعني قربهم لنا هذا صدق يحسسني انهم اهل. وانا فعلا يعني استانس وكاني لما اشوف حد من الكاستمرز كاني شايف حد من عائلتي. ولو اني ما بينا يعني ما بيكون ما برايح اساله شو رايك في المشروع، لا اساله انت ايش حالك من زمان شفناك وكيف صحتك، والسوالف اعمق يعني مش سوالف بين بايع ومشتري، بالعكس السوالف انا اشوفها سوالف يعني القلوب أقرب لبعضها سبحان الله. لهالسبب سبحان الله يعني كيف أقدر أوصف لك الشعور هذا أنه صدقني إن كل كلمة قلتها وصلتنا نحن. كل حد يسمعك وصله مشاعرك وبالعكس بيستفيد. لما قلت لك إنك ملهم وألهمت الناس وكسرت فكرة إن أنا مش لازم أفتح من كافي، أنا فتحت بكراج عادي، إلى فكرة إن أنا استويت وايد قريب من الناس، صرت أصنع محتوى عن الكوفي.
يعني فكرة إن خليت الكوفي كأنه شخصيتي. أنت ألهمتنا كلنا. إذا تخيلنا يا كريم إن روحك وطاقتك عبارة عن مرساة. اوكي. هالمرساة اللي توقف السفينه. المرساة اللي تطلع وتنزل تحت في الظلام. اوكي. شخصيتنا وحياتنا احيانا طاقتنا يعني تمر بهالمرحله اللي ما نشوف شيء، خلاص شدام. كيف بنطلع مرساة كريم من الظلام؟ ككريم كيف بتطلع مرساتك من الظلام؟ اني انا ابتدي اعرف وين طريقي. كيف تقصد على السؤال؟ انت فهمت السؤال؟ هي السؤال هو ان انتم يعني كيف نطلع مرساة كريم من الظلام؟ من الظلام هي. ويعرف وين الطريق اللي ماشي فيه. هي كيف بطلع مرساتك؟ هو سبحان الله يعني الواحد مهما يمر، خلينا نقول ان الظلام مصاعب يمر فيها في حياته، وارجع جاوبت رب العالمين واقف مع الانسان في كل صغيره وكبيره، وما ردها اي مشكله واي شيء صعب مر فيه بينحل. وهاي الحياه يعني الواحد لا يتوقع الحياه كلها حياه ورديه وناسه وضحك. صح. واذا الواحد ما مر في هالاشياء الصعبه ترى الحياه ما بيكون لها طعم. فبالفعل يعني لازم تستشعر هاي الامور، وهي تحديات انت لازم تواجهها. وسبحان الله يوم عن يوم يمر، يوم حلو ويوم بحلو، والحياه قاعده تمشي. صح. هي. وايد حلو ان اذا انا ما عشت يعني اذا انا ما ذقت الحزن ما بعرف شعور السعاده. بالضبط، بيكون شعور السعاده شيء عادي. هي. شكرا كريم. عفوا. مرساتك ألهمتنا. الله يسلمك. وجميع مستمعينا واللي يشوفونا لا تنسون تهتمون في مرساتكم، وبالعافية عليكم إذا كنتوا تشربون كوفي بعد معنا.